هناك أدوية بدون فعالية تباع في الصيدليات لا فائدة منها سوى إغناء شركات الأدوية في العالم، بل ضررها على صحتنا أكبر. تعرف عليها من خلال مجموع فيديوهات سنقدمها على قناة طبيبك على الإنترنت. سنقوم بتعريفكم بهذه الأدوية عن طريق أسمائها العلمية والأسماء التجارية المعروفة بها في الصيدليات وعند الناس والمكتوبة في علبة الدواء. أيضا سنقدم البديل المناسب لها. نبدأ سلسلة الفيديوهات بأدوية السعال أو الكحة. ديكستروميثورفان هو مركب مضاد للسعال، وهو موجود في عدد من المستحضرات المستخدمة لتخفيف السعال التي يمكن الحصول عليها دون طبيب. إن الدواء ناجع لتخفيف السعال الجاف والمستمر، خاصة حين يؤثر السعال على النوم. إذا كانت هناك أي أسئلة، استفسارات أو مقترحات، المرجو وضعها في التعليقات. لا تنسوا الاشتراك في القناة.